المحاور ياك اللي محروق كي محروقين حنا. كاين اللي استغل المذكرة 61، كاين اللي مستغل 22، كاين اللي مستغل 108، كاين اللي مستغل البطاقة المهنية. كل واحد كيفاش تيدير النغمة ديالو باش يكسب داك السائق الضعيف. هذاك الشيفور ما عندوش الوقت، تبع نص نهار د الخدمة ولا تبع نهار كامل تيشوف خص يحط كذا وتيسمع وداير ودنيه، ما عندوش الجهد باش يمشي يسافر ويحارب ويفضح هذوك الناس اللي تيكذبوا علينا. الا كانوا الكتاب الوطنيين فيهم مثلا 10 ولا 12 كما قلت سي رحو، وفيهم جوج الناس مزيانين غادي حتى هما غيوليو بحال الاخرين. عرفتي علاش؟ لان النقابة تتسابق، كل وحده بغات تقول لك انا اللي عندي الاغلبية وانا اللي عندي تمثيلية في داخل البرلمان. في ذاك التصريح قلت واحد السيد راه حمق الله يعفو عليه يمشي. علاش؟ لان كان تيكذب علينا دا مده، تيقول لك انا مناضل في داخل ال CDT، فاذا به راه قال لي اجي نقادو هادشي الشكاره ديالو، قال لهم هذه الشكاره ديالي. كان عايش في la CNSS ديال دوك الاخوان، فرض عليهم واحد المبلغ ديال la CNSS الراس ولا retraite ديالو وتيقيدهم، واللي يهضر يجري عليه ويحيد ليه la CNSS ديالو. امثال هادوك راه مجموعة منهم، راه مجموعة من هادوك تيستغلوا. اش واقع حنا كجمعية؟ تنخسروا من جيوبنا ونناضلوا، وتخسر في المناسبات وفي السفريات، وجاي خليتي ولادك جاي من تطوان ولا من طنجه وتتخاطر في الطريق، يعني تيحفظك الله في ذاك توصل. علاش؟ غير باش تشارك في واحد اللقاء. علاه هذا اللقاء هذا مثلا ما كانوش لقاءات سبق قبل منه؟ كانوا، ولكن كانوا مسيسين. حنا هنا قلنا للجمعيات باش ما نتسيسوش، واللي عنده شي نقابة ولا شي حزب يخليه جانبا. هنا بغينا نخلقوا واحد المحاور اللي غادي يخلق التوازن. ما معنى التوازن؟ ها النقابات اللي تيدافعوا على واحد الملف معين، حنا كجمعية كفيدراليه اللي تتهضر على واحد الملف اللي الدولة اليوم بغاتو ديال تجديد الاسطول. الدولة بغات تطور التامين، يدخل فيه السائق بواحد الشكل اللي يكون المستغل مرتاح، ماشي ها accident travail، ها ديال l'essuie-glace الا تهرس لك، ها ديال البنوات، ها ديال اللي تحرقات لك. خص يكون واحد التامين مع la CAT ومع وزارة المالية اللي ما نحسوش به حنايا، يعني تتخلص واحد التامين فيه كل شيء حتى داك السائق. لان شكون هذا فيكم يعني اللي غادي يرضى السائق ديالو يدير شي حادثه بالليل، دا النعاس وقعت ليه شي حاجة خطيرة، واش غادي ترتاح على السائق ديالك؟ راه محسوب عليك. يعني السائق اللي خدامين معنا راه ديالنا، ولكن حنا غادي نزيدوا بواحد القاطره وغادي نجروا معنا دوك السوافر ديالنا اللي معنا، ما نخليهمش ينزلوا، غيبقاو راكبين. علاش؟ باش نوصلوهم يوصلوا كيوصلنا حنا. انا ملي تنقول l'agrément، عرفتي علاش تنقولها؟ الاغلبية ديال الممثلين ديال التاكسيات ما تيقولوها لان ما شدهاش. عرفتي علاش؟ تتجيه بعيدة المنال، والله ما بعيدة، والله ما بعيدة غير تازا، ما كان شي واحد من تازا هنا ما بعيدة غير تازا. راه سيدي راه الا جاب الله، راه الا جاب الله المغرب كامل وقف على واحد الملف يوقف عليه، نقولوا نوقفوا سنة 2015. راه هنا فين تفق السنة، لان سهرت معاهم سبعة الكتاب الوطنيين، قلت لهم ودي نشدوا في هاد l'agrément هادي، نشدوا فيها. قال واحد، قال لي ندخلوا فيها ديال الانتخابات، دخل فيها ديال الانتخابات. قال لي الاخرى ندخلوا فيها السكن، قلت له دخلوا غير هادي ديال l'agrément تبقى رسمية 2014 كلها 2000، ونتلاقاو هنا في 2015 نشوفوا فين وصلنا فيها في هذاك اللقاء. تصور ما كاين والو. علاش؟ ما تيهموش. ولا يمكن شد agrément ودارها في التسمية ديال مرتو، ما عندوش الشجاعة يقول راه انا عندي، ولا خدع الخو ولا كذا، ولا ما نعرف انا كيفاش، وتيقول لك انا ما عندي والو. انا الممثل اللي غادي يقول لي شوف تنطلب ربي لا لا يعطيني ديك l'agrément، ما عندي ما ندير بها. سير اخويا اعطيني ابتسام، اش بيتك انت كاع ما بغيتي l'agrément لراسك وما بغيتي مصلحة لراسك واش تجيبها للناس؟ واش بغيتي؟ بغيتي داك اللوغو ديال المعين باش تكبر به باش يقول لك انت بطل؟ احنا ما خصناش بحال هاد الاشخاص، ما خصناش بحال داك اللي غيهرب ب la CNSS الناس يحولهم من المقر للمقر. خص يبقى تماك ويتقاتل ويهزوه بالميسان يقول لهم راه قتلوني لاحوني، راه جا واحد الشاب، جا الشاب زعزعو من بلاصتو. نفس الشيء النقابات اخرين. انا غير حسب الفهم ديالي اقسم لكم بالله الا تيضحكوا علينا، اقسم لكم بالله الا دايرين بياضق كجمعيات. واحد الخطرة يمكن غادي تكونوا سمعتوها في الاضراب ديال 2008. تصوروا الاخوان السي صابر تيدفع لنا بلاغ وتيقول لنا هرسوا الاضراب في 2008. قال لكم انا تحاورت مع غلاب وصفت لنا محضر، وقلت الله والناس كاع واقفة في المغرب باش تعدل مدونة السير، وهادو استقبلهم الوزير بوحدهم مزيان، ولكن ما يصيفطوا ليناش يقول لنا. هرسوا الاضراب وخرجوا لنا للساحه ديال الناس اللي هنا محلين. ايه اليوم تنقولوا داكشي بالمقلوب. داكشي اش قلتي مدير، ملي تتكون في هذا الحزب يعني تتضغط، تيكون عليك الضغط بزاف منك، راه ماشي بخاطرو. داكشي علاش حنا ما بغيناش يضغط علينا حتى واحد. بغينا نقولوا هي، بغينا نقولوا لا لا، ما عجبنا الحال، ما عجبنا الحال، عجبنا الحال، عجبنا الحال، بغينا نخدموا في الشتاء، بغينا نخدموا في وقت مارس، ماشي واحد يخدمني. دابا انا نقول لكم بكل صراحة، يستعدون للانتخابات ديال 2000 ديال شهر 14، كلشي تيقول نشدوا المسيرة لهنا، نشدوا هذا الطريق. عاوتاني باش وزارة الداخلية تعيط لهاد 5 المكاتب تقول لهم انتوما درتوا المسيرة وسديتوا الطريق، اجيو نتحاوروا معكم في هذا الملف. تيبقاو 12، تيقولوا دوك 12 فلان وفلان تجمعوا تاني 4 في واحد البلاصة اخرى، انا نجيبوا الاسطول ديال الجمعيات نعاود نسدوا الطريق من جهة اخرى باش تا هما يستقبلونا. لان ملي تيستقبلوا في ذاك الوقت اش تيوقع؟ تيتحركوا في المغرب كامل باش يستقطبوا الجمعيات، جيب جيب جيب، راه كذا، راه قلنا الوزير، قال لنا الوزير وهذا كذا. إيه؟ لا، الا غيكون الحوار يكون مع الجميع او اللي يكون مع هيئة واحدة. اما ملي تيتجمعوا 4 ولا 5 تيتفقوا، هذوك الخمسة ملي تيتفقوا تيقول ليه شوف ندوزوا هذا الشيء بخير وعلى خير، المهم حنا غير نسدوا على دوك الاخرين ونتفاوضوا باش نبانوا في الكاميرا. الله يخليكم، هادشي اللي بغيناه. حنا بغينا الهيئة ديالنا تدخل وتدق الباب ديال وزارة الداخلية، الا قادرين على شي ما قادرينش نفرقوا الجقه، ندقوا نقول ليه جبنا برنامج. الله يخليكم فيما يتعلق بالاسطول، حنا مستعدين نبدلوا الاسطول ديال المغرب بواحد النسبة مئوية كثار من داكشي تتقولوا انتم ديال 25%، حنا غادي نعطيكم 25 اخرى في اجل سنة باش يولي في المغرب 50%. كيفاش؟ الله يخليكم كاع اللي عنده العقود ديال 90 عام و99 عام و80 عام و70 عام يدلي بداك العقد العرفي عادي مصحح يجيليزيه ويعطي فوتوكوبي ديال l'agrément، ونمشيو نجيبو طوموبيله جديدة بلا الله يهنيهم بالمنحه كاع الا ما بغاوش يعطيوها لينا. mais الا بغاو يعطيوها لينا غادي يوليو في 45 و50 اللي غادي نبدلو. في كاين المشكل وزارة الداخلية الا حولات، يعني الا خدات carte grise ياك ودخلته مع l'agrément، دارت لها la carte rouge ولا la carte jaune ولا la carte كذا، وتقول لك اودي هاد الطوموبيل اللي موديل فلان فلاني راه عندها علاقة مع هاد l'agrément، انت سير جيب الطوموبيل ديالك جديدة ونحيد الله يهنيهم. هذوك هما العقود اللي كراو ب 99 عام و80 عام ومخبيين. دابا تيقول لك اخويا انا بعت بلادي، انا بعت الملك ديال اختي وديال امي، نقولها بهذه الشجاعة. هذوك ماشي تبيض الاموال، هذوك خسروا رزقهم، باع ملك ديالو وجابو وشرا ب 45. هذوك هما صمامين الدماء الاخرين اللي داو ليه 45 مليون ديالو في واحد الوقت اللي هذاك السيد شد الورد ديال ختو ومو قال لهم شوف هاد l'agrément غيتعيشنا كاملين، قال ليه الله يخلص صافي بعتي ديال بانا سير شري. هاد السيد نقتلوه، تطورت عنده يعني المقاوله ديالو، زاد تاكسي اخرى نقتلوه. لا خصنا نعاونوه. الدولة كانت تتساهم مع الطوبيسات في الدار البيضاء وفي اكادير، تقول ما فايت كيفاش حنا رابحين وبخير فيكم تشري بعد اختارت ال pièce bonne occasion في la ferraille، تخسر لك ال boîte à vitesses والله الا شريتي جديدة اللي تدير الملايين تمشي. يعني حنا تنديبانيو روسنا باش نوقفوا، الدولة خصها تعاوننا. alors الدولة اللي حددت لنا الان الضريبة في 3000 درهم، علاش نقبلوا لها 3000 درهم؟ غادي نمشيو وزارة الداخلية ونتحاوروا مع الحاج مع ال groupe. انا الله يخليكم انا الطلب ديالي بالمودي هذا التقييم ديال 3000 درهم للطاكسي في الشهر علاش بنيتو؟ التسالوت، ودي الساروت راه الاخرين اللي تيديروها ماشي حنا. قول لي الربح ما كاينش. الا كاع حدد يحددها ب 1000 درهم، يقول هذا الطاكسي تشيط فيها 1000 درهم كاع، يعني 1000 درهم ربح، هي 12 عام في العام، 12 في العام في العام معفي من الضرائب. alors الا عندي 4 طاكسيات ولا 5 غادي نمشي بوجه احمر ونديكرا ليهم وندير العقد النموذجي ونمشي نصرح في الضرائب وما نتخباش، راه الدولة اللي سباتينا نتخباو، لان تتهددنا ب 30000 درهم في كل سيارة، هذه وحده. ولكن الا تحاورنا حنا كمستغلي السيارات وكمستثمرين نشرحوا لهم بغينا نخرجوا للوجود، غادي تصنتوا لينا. هذه وحده. العقود الا هما الان تيهضروا على تجديد الاسطول، راه جابوهم لذاك اكسبو، مشاو لهم تيهضروا لهم على السكن، تيهضروا لهم على قالوا لك ما عرفتش داكشي الاخر، بغاو المساعدة، تيقول لهم علاش عديتوا تجديد الاسطول هذا. يعني هذوك الناس اللي جاو ككتاب الوطنيين وجالسين تما وتيقلبوا غير فين يهضروا ومستغلين حتى التاكسي بريس. هذه راه في الحقيقة تستغلات من مجموعة ديال الاخوان، فين ما كاين شي نشاط تيبان تيتسنى يمتى باش يهضر باش يشوفوا الناس في المغرب. لان علاش ما تيتشافش، ما تيمشيش يتحرك، تيبغي يبان غير في هذا الموقع ولا في ال journal، وتيتمنى يا ربي تصوروا خطره واحدة في دوزيام. هادو هما الكتاب الوطنيين، عاوتاني يسبوني ويقولوا لي عجبوا. انا تنقول الحقيقة، هادشي هو كاين. الله يخليكم عندنا برامج اللي ممكن نعطيوها. مثلا انا نعطيكم مثلا، عرفتي هادشي ديال العقود، المحكمة مات المحكمة، هذا التحكم، ايه انا قلت لهم ودي باسو راه غادي يتنسى. نتحدى شي واحد مشى زارو دابا، راه خرج مسكين من الحبس وكذا، والله اللي عطاه الله عطاه. علاش ما وضحوليش الناس؟ يقول لي اودي راه ديك الطريق فاش غادي انت راه ما خداملكش، ما تمشيش مع المحكمة، حاول تضغط، حاول نمشيو هاد الناس الكتاب الوطني يمشيو للعماله ويقولوا دي زيروا داك السيد هذا، راه الظروف ديالو معينة حتى نديروا الحل. يتحمل مسؤوليته السي مصطفى. قلت له الله يكثر خيرك، ما عنديش علاقة، لوح ليا في كذا، نجمعوا ليه كجمعية 1000 درهم كل طاكسي ولا 3000 درهم، ناخذوا ليه طاكسي هذاك اللي مشى للحبس في رمضان، ناضل من اجل القطاع، يا كنت تعتقل باش يقول لهم انا ما بغيتش، ولكن القانون ما عنده ما يدير. قال لي هذا جاوبتيني باسم صح.